لو انت نفسك تبتدي تقرأ كتب بس مش عارف تبدأ منين، وكمان خايف انك تجيب كتاب وما تقرأوش، فالفيديو ده ليك. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده الفيديو بيتكلم عن اهم الكتب اللي قرأتها واللي برشحها ليك لانها هتفيدك جدا في حياتك. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، ولو انت مش عامل لي فولو على انستجرام ما تنساش تعمل لي فولو. ويلا نبدأ. اول كتاب معانا وهو كتاب اتوميك هابتس لجيمس كلير. الكتاب ده من اهم الكتب اللي انا قرأتها في حياتي فعلا. ليه؟ لانه بيتكلم عن حاجة مهمة جدا وهي بناء العادات. وبناء العادات لو انت اتعلمته هتقدر تتعلم اي حاجة تانية او تعمل اي حاجة تانية انت كنت عايزها. يعني مثلا انت عايز تبني عادة ان انت كل يوم تذاكر 3 ساعات او اكتر، الكتاب ده بيخليك ان انت تعمل كده. يعني بيعلمك في الاول بالتدريج، يعني تبدأ ساعة وكل يوم تزود نص ساعة لحد ما تجيب عدد الساعات اللي انت عايزه او اكتر. والكتاب ده كمان هيديلك نصايح انك ازاي تذاكر لمدة اطول، مثلا يعني تذاكر في مكان هادي، الاضافي ما تكونش ضاربة في وشك او هادية خالص، ونصايح تانية كتير جدا. وهكذا بقى على باقي العادات اللي انت عايز تبنيها. تاني كتاب معانا وهو كتاب نادي الخامسة صباحا لروبن شارما. والكتاب ده من اهم الكتب بالنسبة ليك لو انت بتواجهك مشكلة الصحيان متأخر او ان انت بتصحى بدري بصعوبة. والكتاب بيعلمك عن اهمية الصحيان بدري وليه تصحى بدري، وكمان ازاي تصحى بدري وايه هي المشاكل اللي هتواجهك وازاي تحلها، وكل حاجة عن الصحيان بدري. وطبعا مهم جدا وانت بتقرأ الكتاب تطبق النصايح اللي في الكتاب عشان تقدر تبني عادة الصحيان بدري. تالت كتاب معانا وهو كتاب ريتش داد بور داد او الاب الغني الاب الفقير. واعتقد انك لما سمعت اسم الكتاب قلت ان الكتاب ده مش لينا كصغيرين، لكن مؤلف الكتاب ده واللي هو اسمه روبرت كيوساكي بيقول في اول الكتاب ان هو وصاحبه وهم صغيرين كان نفسهم يطلعوا اغنياء، ففكروا في فكرة طويلة وعريضة. المهم لو انت عايز انك تسمع ملخصات للكتاب قولي تحت في التعليقات وانا هعمل ليه بلاي ليست خاص. لو انت بقى عايز ان عادتك او طريقة تفكيرك تتغير زي ما الاغنياء بيفكروا، انصحك ان انت تقرا الكتاب ده. وبس كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. لو الفيديو عجبك متنساش اللايك والشير والسبسكرايب، ولو انت عايز فيديو زي ده بس للروايات اللي انا قراتها قولي تحت في التعليقات وانا هعمل فيديو عن افضل الروايات اللي قراتها. وبس كده، سلام.